يمكن عزيزي المشاهد الفاس ما كانش الأداة الوحيدة للقتل، ولكنه كان من أسوأ الطرق اللي استخدمها الإنسان عشان يعبر عن وحشيته وغضبه في قتل ضحاياه بطرق بشعة وبدم بارد. وده اللي حصل في قصة النهاردة، بيت فاليسكا. واسمعني. كانت عائلة مور المكونة من سارة وجوشوا مور وأبنائهم الأربعة هيرمن وكاثرين وبويد وبول، ومعهم 2 من أصدقاء أطفالهم لينا وأنا، راجعين من زيارة ليلية للكنيسة. انطفت أنوار البيت يومها بدري. تاني يوم انتبهت جارتهم ماري بيكهام هدوء غريب مستحيل يصدر من بيت فيه العدد ده من الأطفال، وكمان غير المعتاد إن سارة ما خرجتش للتنظيف أو لشغل البيت، وجوشوا كمان ما راحش شغله لسه. قلقت ماري وندهت على أخو جوشوا روس اللي أول ما وصل دخل البيت بنسخته من المفاتيح، وبعده ماري اللي بدأت تدور على عائلة مور عشان يكتشفوا جثة البنتين لينا وأنا في الدور السفلي وباقي العيلة في الدور الأعلى اللي كانت كلهم جماجمهم مهشمة باستخدام فاس صغير. انتشر الخبر بشكل سريع ومئات من الأشخاص وصلوا البيت ودخلوا قبل دخول الحرس الوطني في فاليسكا للسيطرة على الوضع، لكن للأسف نتيجة لده أما أتلفت معظم الأدلة أو ضاع أغلبها. ولكن من الحقائق اللي فضلت معروفة إن ال8 ضحايا اتقتلوا أثناء نومهم ضربا بالفاس اللي لقوه موجود في مسرح الجريمة. وقت الوفاة كان بعد منتصف الليل بفترة قصيرة، وجميع الستاير والأبواب كانت مقفولة إلا شباكين ما كانش ليهم ستاير، ولكن القاتل غطاهم بملابس من عائلة مور. كل الضحايا وشوشهم كانت مغطاة بملايات السراير. قدام سرير جوشوا وسارة كانت موجودة لمبة كيروسين، وواحدة كمان قدام سرير لينا وآنا، وفي الأوضتين الدفايات كانت مقفولة. في الدور الأول لقوا جزء من سلسلة مفاتيح، وفي المطبخ لقوا حلة مليانة مية ودم، وكمان لقوا قطعة بيكن وزنها 2 باوند جنب الفاس وملفوفة في فوطة مطبخ، وواحدة تانية بنفس الوزن كانت في صندوق التلج، وفردة من أحذية سارة كانت مغطاة بالدم وموجودة بجانب جوشوا من السرير. وفي اعتقاد الأطباء إنه أثناء الجريمة القاتل حركه من غير ما يقصد، والدم كان موجود من جوشوا بعد ما اتقتل. المتهم الأول فرانك ويليامز كان سيناتور في فاليسكا، ويعتبر واحد من أكتر الناس سلطة وقوة هناك، وما يحبش أبدا إنه يكون مهزوم. كان جوشوا شغال عنده لحد سنة 1908 لما جوشوا فتح شركته الخاصة، وكمان خد معاه حق امتياز محلات جون ديري. ده كان بالنسبة لفرانك تحدي وخسارة كبيرة، ده غير إشاعة انتشرت إن جوشوا على علاقة بزوجة ابن فرانك ألبرت، عشان الشكوك تكون متجهة إن فرانك وألبرت أجروا قاتل محترف اسمه ويليام مانسفيلد عشان ينفذ الجريمة. المتهم التاني كان ريفراند جورج كيلي، كان راجل مبيعات متنقل واللي المفروض إنه اعترف بالجريمة وهو في قطر متجه لمقدونيا، وكان الدافع إنه بيقول إنه شاف رؤية بتقول اذبح اذبح تماما، وكان عايز ينفذها بأي شكل. اتسجن ريفراند بعدها بتهم تانية غير مرتبطة بالجريمة دي، وبعدها اتبعت مصحة نفسية للعلاج، وبعد محاكمتين تمت تبرئته. المتهم الثالث هو أندي سواير. كان في اعتقاد شائع وقتها بأن القاتل مش شخص عادي، لأ هو قاتل متسلسل، وكمان من المعتقدين ده مدير طاقم عمل السكة الحديد اللي شك في أندي سواير لسببين. السبب الأول إن أندي كان يعرف كتير جدا عن الجريمة وما كانش بيبطل كلام عنها، والسبب التاني إنه كان بينام حاضن الفاس بتاعه وكمان ساعات بيتكلم معاه. الأسباب دي دفعت مديره إنه يبلغ عنه، وبالفعل الشرطة حققت معاه، ولكنه خرج بعد ما أثبتت السجلات وجوده في أوسيولا وقت ارتكاب الجريمة، وكمان محدش أثبت إنه قاتل متسلسل. وبعد أكتر من 100 سنة على الجريمة القضية لسه مجرد لغز كبير بسبب قلة الأدلة واللي ممكن نلوم عليها السلطات وقتها بسبب سوء إدارة الموقف. ولكن حتى لو كانت في أدلة سليمة كانت بنسبة كبيرة صعب تكتشف. وقتها فكرة رفع البصمات ومقارنتها كانت تجارب وما كانتش متوفرة بشكل واسع، وكمان ما كانش فيه مراكز معلومات عن البصمات، وطبعا تحليل DNA كان مجرد خيال علمي. تفتكروا مين القاتل؟ ساعدونا نكشف الحقيقة كاملة وشاركونا برأيكم في الكومنتس،
واشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكوا كل جديد.